لو انت فاكر ان الشتاء هو مجرد نقط وقطرات من الماء بتنزل من السماء، فاحب اقولك ان فايتك كتير جدا، لان في ظواهر حصلت بسبب الشتاء وفي اكتر من بلد. الظواهر دي غريبة وعجيبة والعقل لوحده ما يصدقهاش. ولو اول مرة تشوفني فانا اميرة، وده معلومة مش معقولة، واتمنى كل المعلومات تكون بتفيدكم. يلا بينا نبتدي على طول، وما تنسوش تحطوا لايك وشير. الحاجات الغريبة اللي حصلت بسبب الشتاء، وهي ان في الهند واستراليا سجلوا حالات من الشتاء، ومش بيكون شتاء غريب، ده بيكون شتاء سمك وضفادع. والله شتاء سمك وضفادع. وده بيكون بسبب ان الاعاصير اللي بتحصل والعواصف اللي بتحصل في مناطق معينة ناحية الهند واستراليا بتقدر تسحب وتنقل الحيوانات اللي هي السمك والضفادع، بتنقلهم من مكان لمكان، وبينزلوا زي الشتاء في اماكن تانية. فعشان كده في بعض حالات نادرة جدا سجلتها في الهند واستراليا، ودي حالات حقيقية من الشتاء اللي بيكون فيه سمك وضفادع. اما بقى في اماكن تانية، ودي بتكون الاماكن اللي بجانب البراكين والينابيع الساخنة، دي بيكون الشتاء فيها لما بينزل بتكون درجة حرارته مرتفعة. يعني بنلاقي الشتاء بيكون بينزل سخن او بيكون كمان شديد الحرارة، وده بسبب درجة حرارة البراكين اللي بتأثر في الشتاء لما بيجي ينزل، وبتكون المية اللي ممتلئة كلها من الشتاء بتكون درجة حرارتها عالية. اما بقى في 2004 في البرازيل سجلت اكبر قطرة مية، وكان حوالي 4 ملي، يعني كانت بحجم العنبة الصغيرة. انت متخيل ان قطرة مية كانت بحجم العنبة؟ متخيل لو نزلت على راسك، او لو نزلوا بقى على راسك ايه اللي هيحصل؟ ودي كانت في البرازيل 2004. كمان سجلت امطار في الهند وسريلانكا. الامطار دي كانت بتنزل متلونه، كان لونها احمر واخضر واسود. ولما قعدوا يعملوا تحاليل كتير طبعا ويشوفوا ايه السبب في ان الامطار نازله بيها الوان، لقوا ان في طحالب وفي غبار امتزج مع الميه بتاعه الشتاء، وقدر ان هو يغير لونها ويخلي لونها احمر واخضر واسود. اما بقى بالنسبة لقطرات المطر العادية بتاعتنا، المعروف ان هي بتنزل بسرعة 35 كيلو متر في الساعة، ودي يعني حاجة سريعة، ولكن بسبب مقاومة الهواء ليها وتحريكه ليها بيخليها بتنزل بجد زي الرصاصة. ما بتكونش بجد سريعة بس، لا دي كمان بتكون سريعة. فالمفروض ان هي بتنزل سريعة، ولكن هي مش بس بتنزل سريعة، هي كمان بتنزل مؤلمة بسبب ان مقاومة الرياح ليها، فده بيخليها بتنزل كأنها رصاص مطري، مش بس مجرد قطرات ماء. تعرف بقى ان اكتر مكان السما ما تبطلش فيه الشتاء نهائيا، والمكان ده اسمه ماوسين رام، وده في الهند. حرفيا هناك السما مش بتبطل شتاء، لدرجة ان هم كانوا مستغربين جدا ليه المكان ده الدنيا بتشتي فيه كتير جدا، ولغاية دلوقتي السبب مجهول. ولكن هناك دي اكتر بلد بتحقق اكتر شتاء بيحصل فيها، حرفيا السما مش بتبطل عياط هناك. تعرف ان المطر في اماكن وفي بلاد تانية بيكون المطر حمضي وكمان بيكون ملوث، وده بسبب التلوث الكبير اللي بيكون في بعض الدول، فبيأثر على الشتاء وبيأثر على السحب. فعشان كده لما بتجمع كتلات من الماء او كتلة من الماء اللي بتنزل على هيئة مطر بتكون ملوثة وبتكون حمضية. يا رب تكون كل المعلومات بجد فادتكم، يا رب تكون كل الفيديوهات بتفيدكم، وقولوا لي ايه اكتر معلومه فادتكم، وتنسوش تكتبوا لي في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك وشير لو بجد الفيديو عجبكم. هستناكم في فيديو تاني ان شاء الله. باي باي.